तिलावत कुरान करीम के लिए आली जनाब मुहतरमुल मकाम कारी मोहम्मद सुफियान साहब दामत बरकातुहुल आलिया से दरख्वास्त कर रहा हूँ, जो जामिया अहमदुल उलूम खानपुर गंगो के उस्ताद तजवीद व क़िरात हैं, आप तशरीफ़ लाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب
أصحاب الجنة هم الفائزون. أصحاب وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. هو
سبحان الله ما شاء الله سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ما شاء الله هو الله الخالق البارئ المصور له ما شاء الله اللهم زد فزد يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ما شاء الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله
فسبح بحمد ربك واستغفره